سلام سلام، اليوم جبت لكم كسره فطير تذوب في الفم تقولي عليها كاطو. تبعيني نقول لك. درت هنايا 3 كيلات سميد متوسط وكيلة فرينه، مغرفه سكر، مغرفه خميره، مغرفه صغيرة سكر، ومغرفه صغيرة تاع خميره الخبز، الملح bien sûr، السانوج. كما راكي تشوفين نخلط كامل المكونات. صدقيني تجي طرية، تجي بنينه، تجي حلوة، تجي هايلة، تحلفي تقولي كاطو تشربي بها قهوة. هنا درت كاس الا ربع ناقص واحد زوج صباعتين تاع زيت sans goût. ندخل مليح لداخل، نبسس هذيك الزيت تاعي باش تجيني خفيفة. الله الله، لداخل تتفتت وحدها وحدها كما راكي تشوفي. نخلط وندخل مليح، نبسس هذيك الزيت. وقبل ما تكملي la vidéo للاخر، على خاطرش راكي رايحة تكمليها باذن الله للاخر، cliquez لي على هذاك القليب وديري لي abonner و partagيها لي مع صحاباتك وحباباتك. voilà، كما راكي تشوفي اني ندخل الزيت مليح. كيلت هنايا، كيلت بالكيسان اللي كيلت بهم الزيت هما اللي كيلت بهم السميد والفارينه. خرجوا لي 3 كسيرات متوسطين، ما هم كبار ما راهم صغار. هامليك دوك بعد ما بسست نشمخ بالماء كيما راكم تشوفوا، نطمها، ما تجي جارية ما تجي يابسة، تجي مليحة حاكمه روحها. ندخل غير بالعقل، هذاك الماء ندخلو غير بالعقل كيما راكم تشوفوا فيا. هاني طميتها، نطم برك ما نعجنش. كسرة يابس ولا كسرة فطير ولا كما يقولوا له في بلاد قبايل اغرم اقوران، ما يتعجنش، يطم برك. voilà، نطمها مليح كما راكم تشوفوا. نحطها بجيه، نحط الطاجين تاعي يسخن. et voilà، قلت لكم خرجت 3 ماشي زوج. حليت على sachet، تحبي ما تحليش على sachet، حلي normal sur le plan de travail تاعك. انا باش تجيني مدورة الله الله نسهل عليا المهمة، راني قطعتها بالغطا تاع طريجنا. هاي لك شوفي كيف جاتني، الله الله، ما رقيقه ما خشينه، parce que فيها الخميره تزيد تطلع شوية. اتقبتها بالفرشيطه وحطيتها في طاجيني، الله الله، ونقعد نحرك فيها باش تطيبني حمراء، الله الله. هاي لك هنا راني وريتها لكم باللي ما سويتها ما والو، وقطعتها بالغلاق ونطيبها normal. يعني تحب ما تقطعهاش بالغلاق، تحب تسويها بيدها تسويها بيدها. انا حبيت نسهل عليكم المهمة، autrement انا تنساويها بيديا. هاي لك جات سهلة مدورة، يجوني كسيرات كامل نفس القيس. شوفوا كيف طابت حمرا، الله الله. هاي لك et voilà كيما راكم تشوفوا. هاي ليك دوريها وقلبي، الله الله. هاي ليك تاني هادي deuxième، الله الله عليها كيما راكم تشوفوا. هاي لك نقسمها لك، شهيتك في الجنة. وما تنسيش اختك ب commentaire يكون شباب، وما تنسيش كملي la vidéo للاخر. نقسمها لك لداخل تشوفيها، شوفيها تتفتت وحده وحده، شوفيها تكسرت لي déjà. شهيتك في الجنة، ما تنسيش ديري partage.